حضرة مزاجك حلو وتريد ونسة وسفر، وانا على قد الشغل. بالسوق ما طالع. للسوق ما طالع. حسان اريد ابتعد عنك وعن البشر، ما شفت لك عذر مقنع ولاكو سبب بي وجهك الديرة. والمشكلة تنفسك، لا بي خسرك بعد ولا بي اعيش بقلق، واثنينهم حيرة. يا الواصل المرحلة مثل اللي يطيح بمرض، لا يرضى ياخذ دواء ويستهزئ بالخيرة. حاكينا هذا الحلم شنو هو تفسيره؟ وابقى خايفة إن خصمك حاسة إن تلاقينا صدفة ولسه ما خلصانة، سهرتني ذيك عيونها النعسانة، شمرت لي بوسة وأشرت لي من بعيد وما أدري جتني هنا ما أدري. يا أخي ما كانها بنت تقول مركز تجميل، بعيونها تطب شايب وتطلع شابة. بشوف الكل شكلك، ليه بعيش دايما مشاكلك، حاسة إني انتهينا، ليش راجع؟ اذا ما قدرت روحي انا ياهو. انا ياهو اللي يقدرها. شنو بالليل اطب لو صورتك وارتاح، لو اقوم الخواطر اهلك اسرها. هو طيب من الجروح، المرضى بعدك تروح. ظلماني ليش ظلماني؟ قالوا لي عنك كملت قصة حياتك بعدي، وقالوا لي حيل تشابهن حلمك وخدك ورد. بتشوني واني اللي كنت ما اقبل اتمشى بمطر ويصير ميت خد. الله الله، قد ما شفت بعدك حزن منا لحد يوم الدفن راح ابقى عايش وحدي. يا سلام. لك لو عندي حظ كان ما رحت، بس انا حظ ما عندي. لو مر الليل يواسيني. الدمع ينهى طلع ما وقف بس بالقاع، شاف القبلة يابس داس فوقه وفات. اصعب شيء شعور اليأس، يعني شلون من تشيل صبعك من وريد المات. حلاهن بالوفا بغض النظر عن اللون، كل عيون اللي يخونون مو حلوة. الله. تشذب على فصوص عيني تقول احبك، وترسم بنص القفص ماي وشجر. من رحت كتال ما دمرت روحك، لكن مدمر بشر. للصبح قاعد وليلة بدون صوتك، هاي مرحلة الخطر. والحمار بعيني من صدت عيونك، شلون تتلاقى الشمس ويا القمر. الحمار بعيني من صدت عيونك، شلون تتلاقى الشمس ويا القمر. وانا قررت الصور راح اشككها، واهلي ما يدرون عفتك شي عزيز، فاجئوني وعلقوا كل الصور. اللي الورد البلدي كل الورد يخاف بالعربي. أحبك من كنت يم اللطين، الله. أحبك من كنت يم اللطين، ليش تسألني شو وقت حبيتك؟ الله. سؤال صعب. ما تموت. لا ما اموت. ابد. غيرتك عليا. حبيب ودارتك ورا وجهك حرام كان فات العين شي يسوى، واحكي بدون ما باوع بعين الناس، انا المو عيونك عندي مو حلو. طير روح بس تريد ملقاك، تتاني الامتحان انت تجي.